الموسيقار والفنان الليبي صاحب الصوت الذهبي محمد حسن بدوي الحضور والألحان والكلمات، ساهم بصوته في تاريخ تراثنا الليبي الموسيقي عبر العديد من الروائع التي تغنى بها خلال مسيرته الفنية. وما زالت الأذن تطرب لسماع أغنية يسلم عليك العقل وأغنية ليش بطام رسالك عني وطق العود طق مقاسة، طبعا من غير أغنية نخي يم قصاص طويلة عطب بيلة جيناكم خطار الليلة. وما ننسى مشاركة الفعالة لحنا وأداء في سلسلة النجع والواحة والسيرة الهلالية. ولد الفنان محمد حسن عام 1951، مشواره مع الأغنية بدأ في فترة الستينات من القرن الماضي عندما انضم إلى المجموعة الصوتية بفرقة الإذاعة ضمن كرار الفنان الراحل حسن عريبي، وما زال عطاء الفني مستمر إلى يومنا هذا، وربي يعطيه الصحة وطول العمر. يسلم عليك العقل ويقول لك نبيه ويقول لك نبيه، أما خطا والرجل أما خطا والرجل أما خطا والرجل صعب عليها. ومن أشهر أعمال الغنائية اللي ظهرت في الآونة الأخيرة ونالت رواج وصدى واسع أغنية قد الشوق اللي في الدنيا اللي كتب كلماتها الشاعر المبدع محمد أميمة. قد الشوق اللي في الدنيا اللي في الدنيا مشتاقين، الحب كبير وقد الدنيا قد الدنيا ويملى العين، قد الشوق الحب كبير وقد الدنيا قد الدنيا يا ابن العين، والقلب حنون والقلب حنون يحن علينا ويدمينا محتاجين، والقلب حنون والقلب حنون. إضافة إلى تلحين عمل غنائي وطني بعنوان ترنيمة حب اللي كتب كلماته الشاعر والأديب عمر رمضان، وشارك في أدائه العديد من المطربين. طيب الوجوه تندى غير ليبيا غير ليبيا غير ليبيا ما عندهمش أجندة، غير ليبيا غير ليبيا غير ليبيا ما عندهمش أجندة. لما نقول محمد حسن معناها بنذكر سيرة تاريخ الأغنية الليبية بكل ألوانها ومقاماتها الموسيقية وألحانها أيضا اللي أضف عليها الفنان محمد حسن لون جديد يكمن في إن أدخل ولأول مرة آلة الربابة في الأغنية الليبية، كان ذلك في أغنية عاتب عليك وخاطري وجعني، كما إن استعان بآلة الأورج والجيتار في موسيقاه، لكن كموسيقار كان يعتمد على مقامات الموسيقى العربية في جل أغانيه. محمد حسن فنان يؤمن بالشهرة المحلية ولا تستهويه الأضواء خارج الساحة العربية ولا يهوى الغناء غير باللهجة الليبية، وإن كانت لديه بعض الأغاني باللغة العربية مثل أغنية أرسم شجرة اللي كانت من كلمات الصحفي ورسام الكريكتير الفلسطيني ناجي العلي. وإن منع عنك الهوى أرسم فاربي الفنان محمد حسن طيلة مسيرته الفنية مع العديد من الشعراء من بينهم الشاعر سليمان الترهوني، وهنا تحضر أغنية دللتني اللي تغنت بها المطربة التونسية لطيفة العرفاوي، وأغنية وينك وينك شديت رجلك عني اللي تغنت بها المطربة الليبية أميرة. ولما نتكلم عن روائع الفنان محمد حسن لازم نذكر الملحمة الغنائية الخالدة اللي قام بتلحينها والمشاركة في أدائها واللي كانت كلماتها بقلم الراحل الشاعر فضل المبروك، ألا وهي رحلة نغم. ولما نقول محمد حسن معناها بنذكر أغنية كانك تحب بلادك
واللي القاصة وبلادنا زين علي زين، وحبيبي تجرح فيه ودزيت لك مرسول، ونا عقلي دليلي ونزعل ونرضى يحن قلبي ليهم، للشاعر محمد أميمة. الله عليك يا مطرب الروائع الخالدة، الله عليك يا فارس الأغنية الليبية ومروض الكلمات والألحان معا. نزعل نزعل ونرضى يحن قلبي ليهم، نزعل نزعل بلا راتي نرمي الزعل ونشعل